بلشنا نلاحظ قديش مزبوط صعب موضوع الحصول على الداتا بلبنان، وقد ايه عمليه طلب المعلومات من الادارات عمليه معقده، وقد ايه نشر الحكمه مش عم يتطبق. يعني لما نطلع على المواقع الالكترونيه للويب سايتات في مؤشرات كمان دورنا عليها بمهارات النيوز، مثل الغاء مجانيه الجريده الرسميه اللي هي ما بتبين كمان عن اراده بفتح المعلومات، اذا فينا نقول، بالرغم من انه هالشيء صدر بعد اقرار قانون الوصول للمعلومات. قانون حق الوصول للمعلومات اللبناني عنده اكثر من باب. اضافه للحق الوصول للمعلومات بطلب، في طبعا نشر المعلومات الحكميه اللي من 3 انواع رئيسيه. الاول هو نشر التقارير السنويه، واللي اشرت له ممكن انه تركزوا فيها اليوم بورشه العمل تبعكم، لانه يمكن اضافه هالتقارير السنويه ما يفيد مدى التزام الادارات بمجموعه من المبادئ بما فيها احترام مساواة المرأة بالرجل فيها والغاء جميع اشكال التمييز. أهم تحدي هو المعرفة بالقانون، يعني هيدا القانون ما عم بيكون لا معروف لا من قبل الجمهور ليقدر يمارس حقه ويطالب بالمعلومات، ولا من قبل إدارات الدولة لتلتزم فيه وتنشر الأشياء المطلوبة منها حكميا، أو لأنه لما حدا يطلب منا أي معلومة تقدر تجاوب عليه بالطريقة الصح. أكيد الهيئة الوطنية لشؤون المرأة اللبنانية أول شيء بتفكر فيه هو يعني قديش في مساواة بين الجنسين بموضوع الحصول على المعلومات، ونحن بنلاقي إنه صحيح القانون هو نقلة نوعية تجاه مزيد من الشفافية ووصول أكبر للمعلومات للمواطنين والمواطنات وكل الجهات المعنية، بس بعده ما بيراعي بشكل كافي موضوع المنظور الاجتماعي والنوع الاجتماعي. تحديات نقدر نوصل على أي معلومة بلا أي واسطة، بلا أي وقت نقدر نصرفه، بلا أي خلينا نقول جهد إضافي على المفترض نشتغله كصحفيين. هذا اللي نحن بنواجهه بشغلنا بشكل يومي. في كتير بيانات الإدارات والمؤسسات العامة بعدها عم تم تجميعها بشكل كتير بدائي، لازم هيدي البيانات تكون متطابقة مع أصول البيانات والداتا المطلوبة من المنظمات الدولية ومراكز الأبحاث العالمية. في مؤتمر بألمانيا عن هذا الموضوع عم ينحكى انه اهم من المعلومات الموجوده هي كيفيه تبويبها، يعني هي سهوله الحصول عليها. اذا انا اليوم بدي احكي كصحفيه، بدي اجي احصل على هيدي المعلومه، بدي يكون عندي بحث طويل لحتى اشوف كيف وليه وهيك، او هيدي كصحفيه ولازم يكون عندي تخصص بالبحث الى حد ما. كيف اذا مواطن عادي؟ التوصية الأساسية أنه نروح على يعني محاسبة عدم تطبيق هذا القانون، أضف إلى أنه مضمون المعلومات بالوزارات والإدارات، مين اللي بيشيك عليهم، مين اللي بيتأكد منهم، كمان نقطة استفهام. واجب على تدريب للموظفين الموجودين بإدارات الدولة على شغلتين، واحدة من ميلة حق الوصول للمعلومات، والثانية هي توعية حول المنظور الجندري للمعلومات ولا كيفية التعامل معها. كتوصية أساسية أنه يتم إشراك هيدي الهيئات هي المتخصصة لعملية صياغة المراسيم التطبيقية لتفعيل تطبيق هذا القانون لأهميتها، لحتى نتفادى بشكل أساسي أنه ما يكون الحق بالوصول للمعلومة عم بيتحول إلى انتهاك لحقوق الأشخاص بأمن وسلامتهم الشخصية. كل هيدي البيانات لازم تكون مصنفة حسب النوع الاجتماعي، وخاصة أنه هيدي البيانات رح تساعد وزارة شؤون المرأة وجميع الإدارات المختلفة بوضع سياسات وبرامج مستجيبة حسب النوع الاجتماعي. ضرورة تفعيل إدارة الإحصاء المركزي وتفعيل المواقع الإلكترونية مع الدراسات والإحصاءات لتكون بمتناول الجميع. تطبيق القانون والإتال لحتى عن جد أنا لما أروح أمسك هذا القانون أقول له عند الحق بالوصول للمعلومة يخاف منه، يعني يكون في هيدي السلطة يلي بركي كلنا كعالميين نتكتل لحتى نعملها، هيدي السلطة إنه نحن هيدا حقنا بأنه نحصل على المعلومات.